Mini quiche مالحين غنحتاجو ليهم بصله مشلضه، خيزويه محكوكه، زيت نباتيه، الملح، الابزار. غنشحروا كلشي في المقلاة فوق النار متوسطه. من بعد ما يتشحر هادشي غنضيفوا ليه كمية من الدجاج وغادي نخلطوا كلشي مزيان. بعد ما يتشحر فاحنا غنزيدوا واحد المعلقة ديال la moutarde وغادي نخلطوا كلشي مزيان. بعد ما يتشحر فاحنا غنضيفوا كمية من الزيتون مقطع وغادي نخليو كلشي هنايا على جنب. بالنسبة l'appareil à quiche غنحتاجو بيضة واحده، فرماجه، ملح، ابزار، معلقه صغيرة د النشا اللي كتخلي لنا الحشوه يعني طرية. هنايا غادي نضيفوا كمية من الحليب، تقريبا هنا نصف كاس ديال الحليب. غنخلطوا كلشي مزيان. وهنا الكيش ديالنا استفناهم في الطاوه ديال الفران، غادي نعمروهم هكا بالحشوه ديالنا وغنضيفوا ليهم appareil à quiche من الفوق بهذا الشكل هذا. وغادي نضيفوا الفرماج، استعملوا اي جبن عندكم في الدار، ديروا هكايا من الفوق وغادي تدخلوهم للفران يعني من الفوق لتحت. من بعد ما يتحمروا طفيو عليهم. هذا هو الشكل النهائي ديالهم من بعد ما كيطيبوا، كيجيو غزالين.